رانا في التحت مغني تاع جيجل. خويا الصوت هي كاع تاع كلشي نباع ثاني. حاجة توقع. كلشي نباع. واه كلشي نباع. ان شاء الله وليدي. ماشي هذا جاي حدا l'agence حدا سوغرال. واه إيه، تاع بكري المغني على الشياطة. هاي قرعة تاع غاز صغير راك ضرب explosion دروك en live. كلشي نباع هنايا. و des fois على بالك تلقى des trucs inédits ما تلقاهمش ailleurs. الصباط تاع المغني. كاين الدجاج. لا هو الدجاج نبيعو الدجاج باش الدجاج حي، الدجاج حي، هو الدجاج حي. شحال؟ الله شوف الطير. تاع العوايد هذا. تريسينتي 39000 قلت لي يذبحها لك ولي شربت تديها. حي 21 تشينا. هاي المداريه هنايا. شتا؟ انا غير شدني فيك وتمشى، شدني فيك بلعني فيك وتمشى. شنو؟ هايدي الساك اللوبيا طرية. مارشي سلاطة حلوة شابة. شوف واو انا تعجبني هذيك. فهمتي. البارح تعشينا فاكهة البارح. والله درنا مليح، والله درنا مليح. صبحنا الحمد لله يا ربي، صبحنا bien. السياسة ندبروا على حشانه باش ندو معانا المغني. كنا قطون ولا عفسه ساندويش نشرو. نحبسو في هذوك. لا شنو نحبس انا هذوك ما نحبسهمش. عرفت هذيك البطاطا سيدي. والماكله مسخه والزيت لازم العنبه. البارح شريناها بالألف من البارح. شابه هذيك تاع البارح. حلوة. وي. هيا عمي داري هيا الحلاوة كليمونتي يا بابا، هيا الحلاوة، هيا عمي، هيا لا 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 هيا عسليله ما كاين فهمي عسليله يا بابا، عسليله لا. شغل 70. ما شاء الله كلشي كاين. لا كي تكون تمشى مليح تمشى découvrir المغني. نمشيو نديرو فيها قهوة انا صاحبي. خويا يا خويا المغني شتا تقولنا على مدينة جيجل؟ يا خويا مدينة كما نقول جزائرية كاع في الجزائر، مدينة عندها الثقافة تاعها وعندها التقاليد تاعها صوالحها وكلشي. وحنا رانا حنا كاع هكا وزعما ما تعرفناش بها كيما نقولوا، ما حوسناهاش بها comme il faut، مده قصيرة، مده قصيرة وما حوسناهاش كاع، تعرفنا بحاجة خفاف معايا. هذه اللي قالها وقت واللي قالها تجي كاع تقعد هنا سيمانه ولا وتفيزيتيها bien، les lieux تاع السياحة فيها صوالح بزاف. والله غالب حنا المهم دينا شوية بعد المعلومة على جيجل. ايوا ورانا نكونتينو. ايوا شوف جيجل فيها les plages شابين ما شاء الله. les plages واه les plages تاعها الله يبارك ما شاء الله، rien à dire. وسط المدينة ça va زعما c'est فهمت العفسة مليحة ما شاء الله. بصح الحاجة الشابة في جيجل اللي راكم باغي زعما لا جيتو جيجل وغادي تعجبكم بزاف c'est les plages. Les plages تاعها ما شاء الله، c'est كيما قال لك parmi les meilleures plages في l'Algérie. OK هذه هي حاجة اللي زعما les sinon le centre-ville البابور، regardez البابور، هذا هو البابور اللي راه دايه المغني باش يقطع به البحور كيما الناس بكري ودو دوك النوادر دوك الطوال. شوف l'avant تاعها كي داير على القراصنة، يدير ديك الشاشيه تاعهم ويدير هذيك تاع العين، الوقت تاع العين، تاع العين هذيك، واللي تاع الكروشي، تاع الكروشي. هذا هو البابور اللي راه غادي يديه المغني المشهور تاع مدينة سيدي بن عباس منا من جيجل، غادي يدير به جيجل بجاية حتى لبن عباس. هذا هو البابور اللي انا قادرين باش نرجعوا به باذن الله. وين وصلنا هذا؟ Normalement normalement وصلنا. قول واه وصلنا bien sûr. ايوا شكون اللي على port، ال port من هي مغني؟ انت رانا دايرينك amiral. شكون اللي كيديه؟ كيدير البحرية. نوضو من هنا ولا تلقاو ديروا فيها قهوة. هذيك هو ال port من تما. كاينه واحد القهوة شابه باش تبديل. هي روح قهوة نديروا فيها قهوة، مازال ما تقهويناش. هذا هو راه مكتوبة هذا قرو هذا النصب التذكاري لخلق الابطال البحرية للاخوان.